وبعد يا أحبابي، ماذا أقول في حق سيدي محمد الهدار؟ أنا واصل بأوصفه على قدر ما لا على قدر ما هو عليه ذلك الإمام، فإن قدره والله لا يعرفه إلا الله. ولقد طابق وصفه الوصف الذي وصف به سيد الوجود، والذي قال فيه العارفون بحق محمد صلى الله عليه وسلم. كان سيد الوجود شغله وديدنه في نهاره دعوة الناس إلى الله، وفي ليلة دعوة الله للناس. هكذا كان سيدي محمد الهدار. كراماته كثيرة، ولكن الكرامة التي يفتخر بها على كل كرامة قال العارفون هي حقيقة الافتقار، ولقد حققها الله لهذا الإمام على أتم وجوه التحقيق. ولقد حقق الله له ما طلبه فخر الوجود جد السيد الشيخ أبي بكر بن سالم في دعائه بقوله: وحققنا بتحقيق العبودية. محمد الهدار حققه الله بتحقيق العبودية التي هي أشرف مرتبة في الوجود، مرتبة سيد الأنبياء والمرسلين، المرتبة العبدية المحمدية حققه الله بها، فكان عبد كامل العبودية. وقد قلت لكم في حفل التأبين إني سمعت بأذني وصمت أذني إن لم تكن سمعت ذلك. سمعت الصديق العدل إبراهيم بن عمر بن عقيل يقول في حق الهدار: حبيبة محمد الهدار جوهرة بني علو، وأنتم تعرفوا قدر آل أبي علو، هم جواهر وهو جوهرة الجواهر. محمد الهدار والله ما فارق الدنيا إلا بعد ما خلق الله عليه خلعة الصفات والأسماء وتوجه بتاج الخلافة العظمى. والله لقد جمع مراتب اليقين الثلاث، ما مات إلا بعد أن تحقق بها كمال التحقق: مرتبة علم اليقين، ومرتبة علم اليقين، ومرتبة حق اليقين. رأيت في رؤيا مد لي يده فقال